السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا غاية وتكونوا لاباس. اليوم جيتكم بال madeleine كما راكم تشوفوا فيه، ما شاء الله، وصفه سهلة وخفيفة وغادي تعجبكم ان شاء الله. نروحوا للوصفه، بسم الله على بركة الله. 4 حبات بيض كما راكم تشوفوا، الا هما صغار ديروا 5، الا هما كبار ديروا 4، parce que هي على حسب البيض. ونخلطوه بالخلاط اليدوي. بعدين نزيدوا la vanille كما راكم تشوفوا فيها، نديروا مغرف صغيرة معمره. لو بغيتو ديروا liquide ديروا liquide. كاس سكر كما راكم تشوفوا، هذا الكاس تعرفوه. ديروا كاس حليب. كاس زيت، وراني كتبت لكم كاع المقادير وغادي نكتبهم لكم كاع في صندوق الوصف. كاس ومغرفه كبيرة تاع خل، خلطوهم مليح. ومن بعد نديروا ال batteur، كاس فرينه، وخميرة الحلويات 2. وقلت لكم الفرينة على حساب البيض تاني كيكون. دروك انا تخلي 3، نتوما قادر يدخل لكم 2، قادر يدخل لكم 2.5. هذا الكاس الزاوج وهذا الكاس الثالث. نخلطو مليح. بعد نديرو الخلاط الكهربائي ونخلطوه وتشوفوا القوام. هذا هو القوام. ودروك نديروهم في الكيسات ونديرو بالمغارف باش هكا بالمغرف، وتحطي وخلي شوية l'espace، يعني الوسع باش كي يطلع ما يطلعش بزاف. ولا عجبتكم الوصفة ما تنسونيش من ال like والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. ما تنسوش ال like للفيديو. وهذا كاوكاو effilé. وهاني دخلته، كنت déjà محمية الفرن على اعلى درجه، ومن بعد نقصت له كما راكم تشوفوا. انا نشعله غير من تحت وندير المروحة يطيب لي غاية بلا ما نشعل من الفوق. اولا ما شاء الله يطيب بالخف. اولا خرجته ما شاء الله، خرج معنا شباب احمر. ما تنسوش ال like للفيديو. خرج معنا ما شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله.